لا، نقول من المسؤول عن هذا الشايب عمره 70 سنة ويضرب كرك؟ شنو الحلاق اليوم ميت غير زين ترد. يعني حمصايه محصورة بالبطن، هاي مو جدر قابليه، جدر. يعني تريد تطلع تتمشى شوي. هسه انا مو بس ما ماكلها، حتى ما اعرف اقراها. افوكادو، افوكاتو. لا، ان شاء الله انت من تتوفى يجي التابوت عليك فيه. على قد فيدي. معوق شغل عماله. ايش يسوي لعد؟ من الله ينطي؟ يوفقك، الله يوفقك. من الله ينطينا؟ يوفقك ويحفظك ويبارك بجهدك. زين، عندي سبع جهال. إيه، ها سبعه؟ اي والله. الله لا يوفقك. الحمد لله. لعد بيش ساعة نفتح؟ 4:30. ب4:30. منو وياك هنا؟ منو بشارع الرشيد ب4:30 موجود؟ بس اني. انت تقل وتاكل؟ لا اعانه عندنا، لا منح عندنا. احنا هسه لا تقاعد أنا عندنا. وياك. لا شيء عندنا. اذا هسه انت انسردت بس اعطينا مجال، لازم الفيته تقيس الصمونه من الصبح مثلا؟ لا. حياك الله حاج، شو اخبارك؟ تعبان؟ وين محمد؟ ادور على محمد، هاي تذكرني بهمام طارق، تحياتنا له. الطوبه جوا ويدور عليها، راح هيك رجع هيك يدور حسان الكاميرا بصفي ادور محمد. شفقة حمراء، المناظر جوزيات، القميص مقلم، ال tracksuit.